السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم يا أحبتي في قناة خديجة للخياطة. معانا النهاردة الفستان الرائع دوا قصة برنسيس كم منفوش مرد عراوي وزراير، والفستان من تحت كشكشة، وفي الظهر متركب له سوستة. الفستان فيه شغل كتير وفستان رائع جدا جدا في اللبس. هنعمله المقاس ميديوم ولارج، فيلا بينا نشوف هنعمل ايه. طيب هعوز قد ايه من القماش؟ هعوز 2.5 متر من القماش بس. انا معايا 2.5 من القماش بالشكل ده كده. تمام. هبتدي ان انا افتح القماشة بتاعتي بالشكل ده كده، اجيبها على الظهر، وبعدين ببتدي ان انا اطبق القماشة على 2. هيبقى معايا متر وربع ورا ومتر وربع قدام. تمام. هبتدي ان انا اطبق القماشة على 4، بس مش هطبق القماشة كلها، هطبق حتة كده على 4. حتة دي قد ايه؟ 50 سنتي في 4 طبقات، عشان اول حاجة هطلع الجيبة او الجزء السفلي من الفستان. من الديل هطلع 105 سنتي، وابتدي ان انا افرغ الحتة دي عن بقية القماشة بتاعتي. تمام. لو واحدة طويلة قوي هتجيب 3 وربع، 3 إلا ربع من القماش. افتح القماش بتاعك. دي الجيبة بتاعتي هتكون ايه؟ هتكون فردتين كده اهو، وفردة هتركب في الامام وفردة هتركب في الخلف بتاع الفستان. دي القماش اللي اتفضلت. الجزء اللي تحت ده هخليه للكم، والجزء العلوي ده هو هبتدي ان انا احط بورسل على بورسل بالشكل ده كده، وهعمل منه صدر الفستان. حطي بورسل على بورسل، وبعدين طبقي القماشة بتاعتك على 4. هي دوب هتجيبي الصدر بتاع الفستان بتاعي. طول الصدر بتاع الفستان بتاعي هساوي بس كده، وابتدي ان انا اشتغل عليها. هعمل ايه؟ انا مطبقه المفتوح على المفتوح، لان انا عندي الامام على المفتوح والظهر على المفتوح، فمطبقه المفتوح على المفتوح. هاجي من الناحيه المفتوحه واخد 3 سنتي عشان اركب عليهم السوسته او اعمل عليهم مرد الامام. علمت المرد بتاعي دي طولها قد ايه؟ طول وسط 45 سنتي. تعالي من بعد الخط الاحمر اللي انا عاملاه ده وادخلي 8 للرقبه وانزلي 2 سنتي، يبقى رقبه الخلف 8 في 2، وانزلي رقبة الأمام 8 سنتي وخديها على الكتف. خشي نص عرض كتاف 20 سنتي وانزلي بيه شوية. تعالي على الخط ده من فوق وانزلي 3 سنتي من الكتف، وبعدين وصليه بالرقبة هيديكي الكتف بتاعك. من نقطة الالتقاء انزلي طول الصدر 24 سنتي للمقاس دوا، وادخلي عليه ايه؟ وادخلي عليه 26 سنتي. اعملي حدد البط، وفي الوسط ادخلي 23 سنتي، بعدين وسطي الوسط بالصدر. عايزه اعمل بقى القصه البرنسيس، هاجي من منتصف الوسط اخش 11 سنتي، ومن منتصف الصدر اخش 11 سنتي، اوصل ما بينهم بخط. الخط ده انزل عليه من اعلاه 2 سنتي، وبعدين تحت كده سنتي ونص يمين وسنتي ونص شمال، وبعدين اوصلهم براس البنسة. البنسة دي لما اجي افصلها لازم اعوضها عشان الموديل ما يضيقش، فبطلع من وسط 3 سنتي واوصله بالباط. طيب هاجي الكتف بقى اخش 6 سنتي من الرقبة، واوصل النقطة 6 سنتي دي بالبنسة بتاعتي. لازم اعمل حسابي بقى عشان التركيب في 2 سنتي زيادة خياطة. بطلع 2 سنتي في الوسط بالستر، وفي الباط برضو بطلع 2 سنتي زيادة خياطة. زيادة الخياطة دي مش زيادة الخياطة العادية بتاعتنا، لأ، دي زيادة خياطة لما اجي افصل قصة البرنسيس هيحصل نقص جوه، فالنقص جوه ده بعوضه بال2 سنتي دول، بس انا لسه هاخد زيادة خياطة تاني. هقص الرقبة على طول، هقص الكتف على طول، هقص الباط على طول، وفي الجنب هسيب 2 سنتي زيادة خياطة. تمام. هاجي بقى اشق البنسة بالشكل ده كده، واروح على الكتف. انا لما شقيت كده البنسة اللي هي شكل 8 دي هتطلع معايا وهتترمي، مش عاوزاها. هيحصل ايه؟ هيحصل ان انا لما اجي اشبكهم في بعض هيديني التجسيم اللي بيجي في الوسط. تمام. هاخد اول 2 من على الوش هعملهم امام الموديل بالشكل ده كده، فهحرد رقبة الامام، وهمسك الباط بتاع الامام احرده سنتي علشان راحة الكم. كده الامام انا بشتغل الشغل ده في امام الموديل بس. خلاص. اعلم كده عشان ابقى عارفة. وده الظهر برضو 4 قطع، وهجمعهم مع بعض، والامام 4 قطع.
هلمهم دلوقتي عشان عايزة اقص الكم. هاجي بقى للحتة اللي انا كنت مطلعاها من الجيبة، من جنب الجيبة اهي، حتتين على بعض كده، هو كل واحدة منهم 50 سنتي، اطبق على 4. هاجي من اعلى القماشة وانزل 10 سنتي، دي علشان هستخدمها في راس الكم المكشكش. وبعديها من بعدها هاخد 55 سنتي طول كم، هبتدي ان انا افصل. تمام، دي 20 سنتي في 4 طبقات في 55 سنتي طول. من الخط اللي انا رسماه ده هنزل راس كم 16 سنتي، هدخل 2 سنتي وبعدين اوصل 2 سنتي براس الكم. الخط المايل ده هقيسه في النص بالظبط، اطلع 2 سنتي، اعمل كيرف عالي وكيرف نازل، وهسيبلك طريقة الكم بالتفصيل في صندوق الوصف. هاجي بقى ارجع لل10 سنتي اللي كنت سايباهم، اخش 2 سنتي من الناحية المسدودة وفي المنتصف بالظبط بتاع راس الكم اللي تحت، وبعدين اوصلهم مع بعض واظبط واعيد الكيرف بتاع الكم تاني. تمام، في اسوارة الكم هاخد 18 سنتي واوصلها براس الكم، هوصل على طول بدون زيادة خياطة. يا جماعة ده الكم المنفوش، هسيبلك طريقته برضو بالتفصيل في صندوق الوصف، شرحه وتركيبه وكل حاجة. هفرد الكم بتاعي واحرد جنب من الجنبين سنتي علشان يبقى امام الكم، بعدين اديله فرد. طبعا الكم ده لسه هيتركب له اسوره عريضه، هكشكش برضو الجزء السفلي والجزء العلوي هيتكشكش، وهنشوف الدنيا هتبقى عندي ازاي. هشطب ازاي؟ همسك اول حاجه الامام، اروح كده حاطه الاجزاء بتاعته قدامي، ده المنتصف، وهجيب عليه الجنبين بالشكل ده كده، وعايزه اجمعهم. هجمعهم ازاي؟ بس قبل ما اجمعهم لازم اعمل المرد بتاع العراوي الطايره الاول. هو مرد عيره يعني مش هيتفتح ولا يتقفل، احنا هنعمل سوسته في الظهر. انا جيت على المنتصف، انا هنا على الوش، وش الامام، وابتديت رسمت خط اللي هو 3 سنتي اللي كنت واخداهم زياده، عملت عليهم خط، عملت الخط في الامام والخلف. تمام، وسبت من اعلى الخط حوالي 3 سنتي، ومن بعد ال3 سنتي عملت علامات، كل 2 سنتي احط علامة بالشكل ده كده، وتحت سبت 3 سنتي بدون علامة. عملت عراوي طايرة مقصوصة بالورب بالشكل ده كده، وقلبتها، وابتدي ان انا اثبت كل عروة على علامة اللي انا عاملاها، او على مسافة ال2 سنتي اللي انا عاملاها. العروة بتبص لجوه، ما بتبصش لبره. هثبت العراوة بتاعتي، وبعدين هعمل ايه؟ هديهم خط خياطة على المكنة، وبعدين الجزء التاني من المنتصف وش في وش، واروح اخيط على الخط اللي انا كنت عاملاه. خلاص ركبت العراوي كده اهو. هجيب بقى الجناب وش في وش، واروح اثبت على المكنة اهو، وش في وش، وروحي مثبتة على المكنة، وبعدين اعملي اوفر. انا ركبت جنب اهو، والجنب التاني بركبه معاكم. اعملي اوفر بالشكل ده كده، وبعدين بعد ما عملت اوفر لازم اشيم الكلام ده. هاتي الخياطة على جنب من الجنبين، وابتدي ان انتي شيمي خط خياطة رفيع كده على الحرف بالظبط، من الناحية دي ومن الناحية التانية. الدنيا عندي هتكون كده. راح بقى اركب زراير في العراوي دي، ركبت زراير اهي كده. الامام خلص. الظهر بقى هعمل ايه؟ منتصف الظهر لازم يتركب فيه سوستة. ركبي السوستة، هسيبلك طريقتها في صندوق الوصف لو بتتفرجي عليه من اليوتيوب، وعلى في الكومنتات لو بتتفرجي عليه من الفيس. ركبت السوستة وجمعت الدنيا بالشكل ده كده. هحط الوش في الوش كده واظبطهم مع بعض، وبعدين اطبق على 4. هعمل ايه؟ همسك الجنب اطلع 3 سنتي واخدهم على مفيش على المنتصف عشان يظبطولي الفستان، ما يجيش رامي معايا على ورا. تمام، بعد كده احط وش في وش واقفل الكتاف، واشطب الرقبه بالبيه، وهسيبلك طريقه تشطيب الرقبه بالبيه برضو في صندوق الوصف او الكومنتات. ركبت البيه، هجيب بقى الكمام، كم من الناحيه دي وكم من الناحيه دي، واركب الكمام على المفتوح. انزلي من الكتف 6 سنتي على باط الخلف، وكمان 6 سنتي على باط الامام. المسافه دي اللي هي 12 سنتي دول هما اللي هيتكشكش فيهم الكم. نفس الكلام 6 سنتي، وهنا 6 سنتي، والمسافة المحصورة ما بينهم هي دي اللي هيتركب عليها الكم، الجزء المتكشكش من الكم. امسكي الكم وابتدي ركبي من تحت على فوق كده لغاية لما توصلي للعلامة اللي انتي عاملاها. علمي العلامة دي، خديها على الكم برضو بالشكل ده كده،
وروحي بقى ادي الجزء ما بين علامتين على الكم خطين خياطة وكشكشي عليهم. نفس الكلام تعمليه في الكم التاني. واللي عاوز برضو يرجع لطريقة تركيب الكم بالتفصيل هسيبلك الطريقة في الكومنتات او في صندوق الوصف. تمام اهو كشكشت الكم بتاعي بالشكل ده كده. هبتدي بقى ان انا اركب من تحت برضو واروح على المنتصف. اركب من تحت واروح على المنتصف هيتركب معايا بمنتهى السهولة. وبعدين بروح اركب الاساور وهسيبلك برضو طريقة الاسورة في صندوق الوصف او في الكومنتات. خلاص ركبت الكمام بتاعتي والدنيا ظبطت عندي بالشكل ده كده. المفروض بقى فاضل لي الجزء السفلي من الفستان. هعمل ايه؟ هفتح الفستان بتاعي بالشكل ده كده ومسكت كل قطعة كشكشتها لوحدها من الجيبة واحط في وش واركب. الناحية التانية برضو كشكشت دي وابتدي ان انا اركبها في الظهر وش في وش واركب وبعدين اعمل اوفر. الدنيا عندي كده هبتدي ان انا احط. خلاص ركبت الفستان فاضل ان انا اقفل الكم مع الجنب. حطي الوش في الوش وقفلي الكم مع الجنب مرة واحدة. القماشة دي نوعها ايه؟ القماشة دي نوعها كريب كده بس في لكرة. قماشة رائعة رائعة جدا. ده بيكون الشكل النهائي الفستان بتاعنا. لو عجبكم الفيديو بتاعنا ياريت تدوسوا لايك وتشتركوا معانا في القناة عشان يوصلكم كل جديد. وجزاكم الله خيرا.